معشوقة الجماهير وأكتر خضار محبب للأطفال والكبار. البسلة باللحمة بالرز من أكتر أنواع الخضار المحبوبة. النهاردة هنعملها بطريقة سهلة وبسيطة وأعرفك ازاي تطلع معاكي مظبوطة والصوص بتاعها مظبوط ولونها حلو وكمان اللحمة تبقى دايبة فيها كده. يلا نبدأ بسم الله ونصلي على الرسول ونشوف المكونات بتاعتنا ونبدأ في الوصفة. عندنا هنا نص كيلو من البسلة والجزر سواء متفرزة أو فريش، بصلتين متقطعين قطع صغيرة ممكن تقطعيهم بالسكينة أو تفرموهم في الكبة ولكن بفضل التقطيع بالسكينة. والبهارات بتاعتنا عبارة عن معلقة كبيرة من الملح، معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، معلقة كبيرة من الكمون، واتنين مرقة دجاج فورية اختياري حسب الرغبة، ولتر من عصير الطماطم. طماطم فريش معصورة في الخلاط، ولو الطماطم مش حمرا أوي ممكن تزودي معلقتين من الصلصة. هنحط حلة على النار فيها معلقة كبيرة من السمنة البلدي وشوية من الزيت عشان طبعا السمنة ما تتحرقش معانا. السمنة البلدي بتطعم البسلة قوي وبتديها طعم وريحة حلوة، ولو مش متاح عندك سمنة بلدي ممكن تحط اي زبدة او سمنة صناعية، بس طبعا البلدي يوكل. واول لما السمنة بتاعتي تسيح والزيت يتقدح كده معايا كويس قوي، هبدأ انزل بالبصلاية المتقطعة قطع صغيرة واديها كده تشويحة على النار لحد ما تدبل معايا. واول لما تدبل هبدأ انزل بالبسلة عليها، اديها برضو تشويحة كويس كده مع البصلة، بتديها طعم حلو قوي وكمان بيحافظ على قوام البسلة، وكمان ان هي ما تكرمش، حبايه البسله هتفضل متماسكه زي ما هي. التشويحه دي بتفرق قوي في الطعم وكمان بتحافظ على قوام البسله. فهنشوح بقى البسله شويه كده مع البصله دي، وبعدين هنزل عليها بعصير الطماطم زي ما قلنا لتر من عصير الطماطم المعصوره في الخلاط. ولو الطماطم بتاعتي مش حمرا ممكن تضيفي معلقتين من صلصه الطماطم المعلبه، واقلب كويس قوي لحد ما كل البسله تبقى مختلطه بالصلصه كده. وطبعا بسيبها على نار عاليه وبنزل عليها بالبهارات عبارة عن معلقة كبيرة من الملح، معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ومعلقة كبيرة من الكمون، واتنين مرقة دجاج. واقلب كويس قوي البهارات مع الصلصة مع البسلة واسيبها على نار عالية لحد ما تغلي. وبعد كده ببدأ اهدي عليها النار خالص وازودها بشوربة اللحمة. اول ما تغلي وتقرب تستوي معايا كده ببدأ انزل عليها بشوربة اللحمة وكمان قطع اللحمة المسلوقة. واللحمة بتكمل سواها في قلب البسلة وكمان بتدي طعم وريحة حلوة قوي للبسلة وبتخرج اللحمة دايبة. اللهم بارك، البسلة ريحتها تحفة. ممكن تعملي جنبها رز ابيض او رز بشعرية ولكن احنا حبينا الرز بشعرية جنبها. وكمان عملنا جنبها شوية لسان عصفور واستخدمنا شوربة اللحمة. طبعا نوع وشوربة اللحمة بيفرق معاكي جدا في طعم وريحة البسلة. اللهم بارك، البسلة كانت طالعة طعمها تحفة قوي وريحتها كمان جميلة، واللحمة كانت دايبة في قلب البسلة، وكمان الرز بشعرية كان مفلفل وجميل. اللهم بارك، مع شوية مخلل بقى جنبهم وكده الوصفة كاملة متكاملة مش محتاجة اي حاجة جنبها. اتمنى تجربوا الطريقة دي وتقولي رأيكم في التعليقات، وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين، وان شاء الله اشوفكم في وصفة جديدة.